هنعمل طاجن رز بالخضار. طاجن رز بالخضار كده مش محتاجه جنبه حاجه، لذيذ جدا. هياخد معلقه سمنه من اللي انا عاملاها طبيخ، هاخد معلقه من السمن بقى. ايه انا عايزه اجيب دهن تاني كده، عشان كده مش هيكفي، لازم اعمل دهن اعمله معاكم برضو. انا هعمل سمنه الجمل بكره باين تهيألي كده. بصوا السمنه، شايفين الحلاوه والكمال اللي احنا عملناها مع بعضينا، مرمله ازاي. بص الشكل بتاعها. فانا بقى هجيب لي كمان كده، هبعت اجيب 2 كيلو 3 كيلو كده رمضان، ونعملهم مع بعض تاني عشان اللي ما حضرش الحصه دي يحضر الحصه اللي جاي. هناخدها كده نسيحها، تدي الاكل بقى طعم فظيع. بصوا انا هنا اللي انا البطرمان اللي انا عملته معاكم ده عملته معاكم قليل، عشان عادي انا ممكن اعمل بطرمان زي ده، كان حوالي نص كيلو دهن اقل كمان. هناخد بقى كده ايه، بصلايه ماشي، شكلك عايزه حته كمان، حط لها معلقه كمان، حط فيها بقى حاجه بايه، فيها بصل او فيها حاجه زي كده. انا هحط بقى كل حته السمنه بتاع عشان في رز كمان. هقول لكم المكونات دلوقتي كده، انا هاخد ايه ده كله بتاع الطاجن كله ماشي. سنه ملح، واسيح ادبل البصله فيها. حلو الكلام. خلي كده ايه المكونات اللي انا هستخدمها في الطاجن اللي انا عمال اعظم فيه دوت، وهناكل بقى وننبسط وكل الكلام ده وحاجه حلوه. انا عندي رز، انا جايبه الخضار النهارده كوسه، شويه فلفل الوان او فلفل رومي، طماطم مزود قيمه غذائيه، فلفل حامي لو حبيتي، وفي الاخر خالص يعني كزبره او بقدونس، ده اللي ايه عند التقديم مش دلوقتي، حاجه كده ايه تبقى عايز حطيها حطيها، بس انت لو حطيتيها هتديكي طعم رز المحشي. لو حطيتي خضره جوه الطاجن هتحسي بطعم، انا مش عايزه يعني براحتك طبعا، لو عايزه توصلي للطعم ده اوكي، مش عايزه توصلي له يبقى هتخليها بره. هناخد حتة فلفلة كده، وانتوا في الدنق الصغير دايما. انا بحتفظ ما برميش حاجة، بس برضو الأحسن نستعملها كلها، فعشان كده ابقي نقي الصغنون حسب استعمالك ماشي. وناخد قرن حامي، شطشط، الشطة بتفتح النفس على الأكل، تخلي طعم الأكل حلو قوي. مش عايزه اتغير اللون، مش عايزه اتغير اللون بتاع تستوي البصله. هاخد بقى انا هطفي عليها خلاص، مش عايزاها تلون. انا كنت مسويه البصل اهو عشان ده بيدي طعم تاني مختلف للوصفه. حط فيه الفلفل بره النار، واحط فيه الكوسه ماشي، اظبطها الملح والفلفل برضو، بسم الله. الملح حط الكل بقى عشان في رز، والفلفل مادة دهنية خلاص انا حطيتها في الاول، حطيت معلقتين لكله. الطاجن بس هو اللي هدهنه سن زيت او سمنه اللي يريحك ماشي، عشان بس شكرا ما يلزقش فيه الايه الرز. هو مش هيلزق ولا حاجه، ولكن احتياطي، ساعات في طواجن بتبقى رخمه شويه.
واروح منزله فيها بقى ايه كل الخلطه دي مع بعضها كده. هنا كميه ايه الخضار اكتر من كميه الرز عشان لسه الرز هينفش فيها، وعشان تبقى صحيه جميله كده اهو كده حلوه قوي كده كفايه. حلو، واروح حاطاها بقى هنا. بسم الله. استنى بقى عشان تقيله الواحد بقى هرق، عارف هرق ده انا بتهرق. والله العظيم يا ابني الحمد لله الحمد لله. ماشي اهي، واروح حاطه بقى ميه واغطيها. انا حطها ممكن احطها في صينيه على فكره عادي جدا، ممكن اعملها في حله على النار، ولكن هنا ده بيديها ايه قيامه كده، الطاجن بيدي قيامه للاكل وصحي طبعا اكتر. بص الميه فين، مش هتغطي يعني، يا دوبك تظهر معايا بس. ماسكه بقى كده، بعدين ابقى اشوف الموضوع ده اهي. ونديها ايه كشكاشه كده، يلا على الحته المقطوعه اهي. انت حلو. انا دلوقتي بحط على الطاجن شويه جبنه موتزاريلا للي حابب، للي ايه للي حابب، مش حابين بلاش، بس هي اضافه جميله، بس عايزينها صيامي يبقوا ما تحطوش خلاص، بس هي اضافه جميله للي مش للي مش صيامي، صيامي ما تحطوش، يبقى هي الطاجن زي ما هو كده، انما كده مش صيامي هنحط لها جبنه قشطه على الوش بعد ما يستوي خالص كده حته وسنه صغيره كده وخلاص، يا خليها تسيح يا اما القشطه تبقى عليها.